بسوي معاكم فاهيتا بفتيلة العجل، صمونة البطاط. عندي هذه فتيلة العجل والصمونة كذي راح أرقها، أسويها شريحة ضعيفة، واللحم شرايح مثل الشاورما. إذا حسيتوها تحتاج شوية ما تنرق تحطون رشة مي. شوفوا رقيناهم بهالطريقة، شوفوا شلون مرتبين. الحين شوفوا راح نحمس اللحم، ما ضفت ولا شيء، ما تحركون فيه لين ينشف من الماء. اول شيء نضيف البصل، الفلفل، البصل بصل. شنو بتحطين؟ انا عندي هذه الصلصات اللي راح احطها، صلصة soya sauce المعتدلة. اخر شيء ما تطبخون اللحم وايد يصير عرق عليكم. كذي احنا خالصين. وتشكلونهم تصففونهم هني بماعون البايركس. شوية جبن موزاريلا. نطروا على اللحم لين يبرد. شوفوا شيء ينن. تحطون جبن موزاريلا وايضا شريحة جبن بالفرن مع اجمل لقطة. شوفوا الطبق ايش حلوة، ما خليته يحترق، حالاته شي. شوفوا شوفوا شلون. وهني عندكم طبقوها باللحم بالدياي بالربيان وبالعافية.